واش تكون انت باه تطردني انت؟ لا. واش تكون انت باه تطرد جزائري من تونس؟ ياه. يبارك فيك. بلاد مليون ونص شهيد وانتم طردوني انتم. شنو المشكل؟ ايه ما خلوا تمشوا بالتعليمات، انا نمشي بالقانون. جيب لي قانون. ما ثماش قانون يفرض. جيب لي قانون باللي خرجتوني، طردتوني من بلادكم. فرنسا تو تعرف غاديك الانتخابات. فرنسا واش دخلها فرنسا؟ بارك لك من البارح وانت تعمل في les vidéos. راني حر، شوف، جزائري حر. ايش بيه؟ فهمتني ولا لا؟ انا ندير اي فيديو، تسالني ولا لا؟ حر اعمل. يعني حر، eh ben voilà، eh ben نقعد في بلادك، نقعد في بلادك حيوان، راني حيوان في بلادكم، ما كاش مشكل. هاي يبارك فيك. حيوان بصح بالليف، الحمد لله. انتوما طردوا جزائري من بلادكم انتوما. جيب لي سبه. هاي يبارك انتوما فيك. رجال ولا لا؟ جيب لي سبه، جيب لي ورقة بالسبه. هاي زيني من هكاك به من بعد ان شاء الله، شوف، به من بعد انايا نجري على مادام حقي. نحترموك احترمنا سلطة رانا يبارك فيك. انا نحترمكم. الحق. لا، ما تحترمنيش. ما نحترمش يبارك فيك. انسان، شوف شوف، خليني نفهمك. ونبه عليك. انا ما نحترمش الانسان اللي طردني بدون سبه. دولة هذه. دولة. دولة. جيب لي قانون. متلخص. جيب لي قانون، جيب لي قانون. ثم دولة، جيب لي قانون. يبارك فيك يا عايش. جيب لي قانون عايش. ونحترمك، ما تجيبليش القانون ما نحترمكش. مطالبين باش نعطيوك. شوف شوف. انت هنا تشوف هنا المهل انت هنا. انا نقعد نرقد هنا كيما حيوان، ما كاش مشكل. شاف، وراه المشكل تاعك انت، وراه المشكل تاعك. شو المشكل؟ لا انا دار مقام هنا. توانسة داروا جزائري حيوان، ما كاش خلي مشكل. خلي عادي، هو المتجاوز. لا راه يتقلق ولا لا؟ هو شكون؟ المتجاوز. شكون راك تقلق ولا هي كذا؟ يتقلق هي. تتقلق؟ علاه يتقلق؟ هي متقلق. علاه يتقلق؟ متقلق. علاش؟ خاطر ال manière تعرف علاه ولا لا؟ parce que على بالكم. تحب تعمل buzz، عمل تعرف buzz ولا عمل فرنسا. تعرف علاه؟ parce que درتوا حاجة غير قانونيه، على هذا الشيء راكم امشي تتقلقوا. اعمل plainte انت. ما عنديش، اعطيني الورقة، جيب لي سبه، جيب لي سبه، جيب لي سبه، اعطيني دليل. تبقى بالذراع عندنا. لا حاشا حاشا، انا شوف شوف، انا خليني نفهمك، خليني نفهمك، خليني نفهمك، خليني نفهمك، شوف شوف. عادي انت. خليني نجاوبك. الحديث نتاعك مش نتاع bandit. نجاوبك ولا ما نجاوبكش؟ شوف. نسمع فيك، سمعت، خاطر ما فيه كفاية عايش. لو كان تجيب لي واش تجيب لك؟ خلي ما نكمل. عندناش ce genre de papier. خليني نكمل، خليني نكمل. تفضل هاي. زيد فضلك، جيب لي ورقة وقول لي. ما عندناش. خليني نكمل يا خويا، خليني نكمل. كمل هاي نسمع فيك. جيب لي ورقة قول لي يا سي نكاز حنايا درت هذه الحاجة مش مليحه، على هذا الشيء رانا نطردوك وما نخلوش تدخل في بلادنا. Normal، هذه ما فيها والو. انتم عندكم السيادة الوطنية تاعكم، انا نحترمها. ما احترمتيش السيادة، معناها نبقى بالذراع وخلوا. لا خويا شوف. اللي احترم سيادة بلاد قالوا له ما نقبلوكش. واش من القانون؟ جيب لي قانون تاعك. شو؟ جيب لي قانون تاعكم باللي ما استقبلونيش في بلادكم، ما فيها والو، هذه ما فيها والو. انا ارهابي، يقول لي باللي انت ارهابي. ايش تحب؟ نحب نعملوا جلسه لا. قلنا ما قبلناكش، ما قبلناكش. لماذا؟ لماذا ما تقبلنيش؟ لماذا؟ انا فهمني. واحد من الناس ما نعرفهاش هذه. لماذا؟ ما نعرفهاش أنا. ما تعرفهاش؟ شوف حاجة ما نعرفهاش. سقسي المسؤولين تواك ويقولوا لك. يا الشعب الجزائري، الوقت اللي وصلنا فيه راك تشوف ولا لا؟ نعرف عليهم تو مش وقت. توانسة رانا نعاونوا فيهم 250 مليون دولار كل عام باه يخلصوا الشرطة، والدوكا راهم يطردوا في مواطن جزائري. الوقت اللي وصلنا فيه. Monsieur Hochelin Nasser est demandé à la salle d'embarquement 47. يا الشعب الجزائري، كي كنتو كي وليت، ولاو توانسة ما يحترموش الجزائري. شوفوا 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 القيمة تاع الجزائري كي طاحت، القيمة تاع passeport، passeport ماشي يدي، على بالكم راه عندهم ال passeport. ولاو توانسة ما يحترموش الجزائريين. شوفوا الوقت اللي وصلنا فيه. امبارح والله ما شاء الله واحد المسؤول تاع الشرطة ما شاء الله، بصح صباح رب العالمين والله ما فهمنا والو. تعرفوا علاش؟ على قيمتنا طاحت، parce que الديكتاتوريا الجزائرية مع المافيا تاع 40 سنة هي قالت لهم ما تخلوش نكاز رشيد يدخل، ودوكا ما صابو كيديروا، على بالهم باللي لو كان يعطوني ورقة يكشفوا رواحهم ونشكي بهم. الله يعطينا الصبر ان شاء الله، والله يجيب الخير، والله يهديهم، والله يهدينا كاع كل الجميع. رانا كاع مسلمين، وشوفوا كي استعملوا مع المسلمين. ايوا تحية الشفافية برك. Voilà، راني في الترانزيت تاعهم هنايا في مطار في تونس. Voilà، الشرطة راهم هنا. راهو دوكا دوكا رانا صابرين. قلت لهم لو كان ما تجيبوليش ورقة ما نزعزعش من هاد البلاصه. انا مولف صابر، انا 20 سنه، انا بالبال ما قالها شهر هنا في تونس. Donc نشوفوا، donc دوكا كان الطيارة 10:45 تروح لباريس. ما بغوش بلي نروح للبلاد، قالوا لي الطيارة اللي جيت بها لازم تروح بها. يعني كي جيت من باريس مع طيارة Transavia، قالوا لي لازم ترجع مع الطيارة Transavia. قلت له يعني ما نقدرش نروح الجزائر؟ قال لي لا. قلت له صح. انا فاني فهمتها باللي مخدومة من البلاد. قال لي البارح المسؤول هذاك الشرطه، قال لي باللي المشكل من بلادكم، بلادكم هي راه دايرة ضغوطات الحكومة التونسية ما يخلوكش تدخل هنايا. Voilà، من قدام نعاود لكم الفيديو ان شاء الله. هيا السلام عليكم.